ناخذوا ليماج اللي عندكم ابري دونك الصفحه 64 دونك عندكم لا ميم شوز دونك عندكم واحد ليماج. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. بيان الوغ فهاد لا فيديو هادي عندكم لغة دونك بريزونتي اورالمون دي زافيش. كيفاش تبريزونتي اورالمون يعني دون مانيير اورال شفويا واحد لافيش، كيفاش تهضر على واحد لافيش، كيفاش تبريزونتي ان طابلو مثلا ولا كيفاش تبريزونتي اون افيش. الوغ ناخذوا لافيش اللي عندكم في الصفحه 45 دونك عندكم هنايا ليماج بارزا ان اونفون عندكم لو تكست هنايا لونفونس ا ليكول دو جوان جورني مونديال كونتر لو ترافاي دي زونفون، اليوم العالمي يعني لمحاربة تشغيل الأطفال. عندكم هنا لو روج وهنا عندكم هاد اللي عندها واحد لو ليفر انسي دو سويت. دونك كتشوفوا النظر الأولية وكتشوفوا لا سورس اللي هو اون با وهنا لتحت داكوغ. الوغ بالنسبة لي ريبونس غادي نشوفوا لو طابلو، غادي نشوفوا لو ديستيناتور سي لورغانيزاسيون انترناسيونال دو ترافاي دونك هي اللي صوبت لنا هاد لافيش هاديه. لا دات عندكم 12 جوان ولوكازيون سي لا جورني مونديال كونتر لو ترافاي دي زونفون يعني اليوم العالمي لمحاربه تشغيل الاطفال. بالنسبه لي زوبجي اللي كاينين تما في ليماج كاين لو ستيلو جو بونس وكاين حتى واحد لو ليفر. بالنسبه للكولور دو فون هو داك يعني لو كولور دو فون هو يعني الخلفيه ديال الشاشه لو بلون اي لو نوار. لو سلوغان سي رو بلو اي روج هو الشعار. ولا ستركتور د لافيش قلنا راه باينه دونك لافيش مكونه من جوج لي بارتي. البارتي الاولى الفوقانيه اللي فيها ليماج ديال لونفون، التحتانيه فيها واحد لو تكست دونك كاين ليماج بلس لو تكست. بالنسبه للعلاقه اللي كتربط لو سلوغون مع ليلوستراسيون دونك ليلوستراسيون ولا الصوره غوفلت ليدي دو لوتي كونتر لو ترافاي دي زونفون يعني لوتي يعني محاربه عمل الاطفال تشغيل الاطفال. سي ديرني نو كان تاش نو كون تاش d'accord c'est de travailler leur imagination يعني le lieu يعني les enfants c'est pas le travail ما خصهمش يكونوا كيخدموا ولكن بلاصتهم خصها تكون في المدرسه. دونك هذه هي ليدي داكوغ. دونك غادي نقولوا مثلا الا بغينا نديروا اناليز اوغال ولا يعني دون مانيير اوغال هاد لافيش غادي نقولوا مثلا il s'agit d'une affiche produite par l'Organisation internationale du travail. Il mise en avant donc il s'agit d'une affiche produite par l'Organisation internationale du travail المنظمة العالمية للشغل. Il met en avant l'idée de lutter contre le travail des enfants et il vise à donc sensibiliser donc le monde entier, la population, les politiciens contre le travail des enfants. مثلا ناخذوا ليماج اللي عندكم ابري دونك الصفحه 64 دونك عندكم لا ميم شوز دونك عندكم واحد ليماج وعندكم ليماج دان اونفون كي ترافاي وعندكم هنايا دونك واحد لو ميساج دونك ليسي موا اتر ان اونفون يعني هذا يعني الطفل خصو يعيش الطفوله ديالو ماشي انه يخدم. دونك الهدف ديالو لو ليو اللي خصو يكون هو فيه هو المدرسه داكوغ. الوغ لا ميم شوز غنقولوا غادي ناناليزيو هاد لافيش هادي. شنو غادي نقولوا مثلا il s'agit d'une affiche produite par l'organisation Espoir Enfant. ها Espoir Enfant منين جبدناها il met en avant la sensibilisation du public au travail des enfants يعني تشغيل الاطفال. il vise à protéger les enfants contre l'exploitation. دونك هذه هي دونك نحاولوا دائما نستعملوا هذه العباره ديال il s'agit d'une affiche produite par qui. نستعملوا هنا il met en avant نجبدوا لو تيم من هنايا ونديروا il vise هو يعني الهدف من لافيش.